السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. J'espère que vous allez bien. اليوم إن شاء الله رايحين نشوفوا حصة خاصة. هاد لا فيديو راني درتها على التوقيت الخاص بتنظيم الدراسة في شهر رمضان المعظم لعام 1422 هجري الموافق ل 2021 ميلادي. هذه قرارات وزارية، هذه راه جايتنا من وزارة التربية الوطنية. جاتنا عطاتها لنا المديرة. يعني حاجة ماهيش من فيسبوك ولا حاجة غير رسمية، هذا رسمي. إذا نشوفوا السنوات والمادة، عندنا هنا نهضر اليوم على اللغة الفرنسية. السنة الثالثة خارج رمضان كان عندنا التوقيت الأسبوعي 1:30. خلال شهر رمضان راح يكون عندنا 1:20، يعني تخفضت المدة ب10 دقائق موان 10 minutes. هذا فيما يخص السنة الثالثة. نروحوا للسنة الرابعة والخامسة. خارج رمضان كنا نقرأ 2:30 في الأسبوع. خلال شهر رمضان الكريم إن شاء الله راح تكون عندنا 2:15، يعني التخفيض كان ب15 دقيقة. وهذه التعديلات وهذا ما يتطلب تعديلا في استعمال المخططات الاستثنائية للغة الفرنسية وتناول أنشطتها وفق المخططات المرفقة 2020-2021 في الملحق 1 و2. الملحق اللي شفناهم، اللي وريتهم لكم المرة اللي فاتت وهدرت عليهم، اللي قلت لكم هذو هما راني دايره عليهم فيديو. الورقة الثانية اللي جاتنا هي تخص استعمال الزمن وتوزيع المواد. هذه خاصة بليزونسينيون، هذا تاع التخوازيام اني وهذو تاع لي كاتخيام اني اي لي سانكيام اني. هما هذو راهم كاع ليزونسينيون، كل المدرسين المعلمين راهم عندهم الاساتذه راه عندهم هذا استعمال الزمن الجديد. الوثيقة الموالية هي تخص ريغولاسيون دو بلان دانترفونسيون اكسبسيونال دي زابرونتيساج اون تخوازيام اني. هنا كيفاش نقروا لي تخوازيام اني، واللي من بعدها تاع لي كاتخيام اني هادو يقروهم نورمال. ونعرفوا باللي لي كاتخيام اني لي تخوازيام اني لي كاتخيام اني واش عندهم اون كومبوزيسيون، ان اكزامان يديروه، اون كومبوزيسيون اختبارات في اخر السنه الثانيين تاع الدوزيام تريمستر وخلاص. نمروا للسانكيام. يعني حنا دوك الاولياء راهم حارين فيما يخص السنه الخامسه. يعني لا فيديو تاع اليوم راح نركز على لو بلان تاع السنه الخامسه سادير سانكيام اني، واش مقرر لهم وزاريا انهم يدرسوه باش نعرفوا الدروس المحذوفه والدروس يعني اللي مازالها تدرس. نشوفوا عندنا لا بروميير سيمين، لا دوزيام، لا تخوازيام، لا كاتريام، وهنا عندنا لا سانكيام يعني تاع التالي اللي تجي من بعد نديرو فيها ليفالواسيون. دونك عندنا هاد لي دو زيكسبرسيون اللي تشوفهم اون بريزونسييل و اوتو ابرونتيساج. واش معناتهم؟ اون بريزونسييل يعني الدروس اللي يقراها التلميذ في القسم ويكون تحت اشراف الاستاذ. اوتو ابرونتيساج هذه اللي يقروها له الاولياء، يقراها في البيت. انا يعني معظم الدروس راني نديرها لهم كي هذه راني نديرها لهم في القسم، وزايده دروسي تاع هذه القناه في لفائده هذا لوتو ابرونتيساج باش الاولياء يكونوا على اطلاع بالمواد اللي يقروها لابنائهم في البيت. واضح ان شاء الله يكون كلامي. نبدو. عندنا لي سوفتور. هنا فيما يخص، هنا رانا في بروجي 3، رانا في لا كلوتور تاع صاين باغي نكملوه. لي سوفتور هذا لو تكست اللي نديروه تاع لي ميتيي ولي ميتيي اللي نحتاجوهم في لي كاتاستروف ناتوريل. واش يقرا معاه؟ لو فيتور دي فيرب دو بروميير جروب. هذه نورمالمون نقروها له في القسم لو فيتور سامبل، وراني درت عليهم فيديو، وإلا سحقيتو كاش حاجه قولوها لي في لي كومونتير وراني واجده. نجو لوتو ابرونتيساج. عندنا لو فيتور دي فيرب دو دوزيام جروب اوتو ابرونتيساج. صايي انا درتهم ليهم للزوج في القسم هذا. هذه في لا بروميير سيمين عندنا لي سوفتور
ou la conjugaison نديرو le futur. نجو la deuxième semaine. La deuxième semaine واش راه مقري لينا الوزاره، واش قررت لنا en présentiel واش نقراوهم l'infinitif. Après l'infinitif d'un verbe هنايا. Après un verbe, c'est-à-dire deux verbes qui se suivent, le deuxième se met à l'infinitif. هذا واش معناتها. Et après les prépositions à accent de pour cent. هذه ثاني درناها في القسم. L'auto-apprentissage عندهم le féminin en R, hier comme boulanger, boulangère, infirmier, infirmière. وعندهم les homophones grammaticaux عندي ET c'est un mot de liaison و EST c'est le verbe être au présent. اللي يفرق بيناتهم التلميذ اللي يعرف هذا les deux بلي هذو ce sont des homophones. Les homophones sont des mots qui ont la même prononciation mais l'orthographe et le sens se diffèrent. يختلفوا في المعنى وفي الكتابة ولكن في النطق كيما نسمعوا نفس الشيء. اي هي اوتو ابرونتيساج وحنا نديروها في القسم هذه باش نتقنوا الدرس والتلميذ يكون على درايه ونكونوا حنا متهنيين باللي داره. La troisième semaine en présentiel, ça veut dire en classe, expliquer un événement, c'est l'explication d'un événement. L'événement هنا ce sont les catastrophes naturelles. حنا شفنا les catastrophes naturelles, شفنا le tremblement de terre, شفنا l'inondation, شفنا la sécheresse, la tempête de neige, etc. l'avalanche de neige. هذو هما les catastrophes citées, c'est-à-dire اللي راهم في الكتاب. واش ثاني نديرو le pluriel en S et en X. Le pluriel des noms. Le cas général, c'est le S. وكاين d'autres cas وين نقول S ou bien le X. هذا نقروه ليهم. L'auto-apprentissage, le complément de manière. هذا même أنا درتها en classe. درت لهم l'adverbe de manière. و la fonction تاع هاد l'adverbe de manière dans une phrase في la grammaire يولي un complément de manière. الquatrième semaine الأسبوع الرابع en présentiel راح نشوفوا le texte تاع l'inondation. الفيضان l'inondation. C'est une catastrophe naturelle. في la conjugaison واش راح يشوفوا l'imparfait des verbes du premier groupe. alors راح نشوفوا l'imparfait c'est le troisième temps اللي راح يقراوه في هذا العام فقط. راه عندهم ثلاثه تاع لي طون اللي هما شفنا le présent en premier lieu ومن بعد شفنا le futur simple وهذا في البروجي 3 راح نشوفوا l'imparfait. projet 1 et 2 شفنا le présent. projet 3 درنا فيه le futur ou l'imparfait. le futur وين كانت la production écrite تاعه les métiers quand je serai grand, je voudrais être ou là je serai un infirmier etc. ولا l'imparfait ثاني des verbes le cas تاع la catastrophe naturelle. هذا فيما يخص البرنامج. نجو لا 5e semaine اللي من بعد اللي هي c'est une semaine d'évaluation. نديرو des évaluations, نديرو la révision وهكا. هذا هو البروغرام. alors هذا projet 3. projet 4 راه supprimer. الاولياء اللي هم حارين لاولادهم يقول لك ولدي داروه له الاستاذ ما دارش هذيك تبقى عند لونسينيون بصح في المقرر الوزاري راهم مكتفيين بروجي 3 يعني بروجي 4 راه سوبريمي وهذه قرارات وزاريه ماهيش وجهه نظر شخصيه. هاي وزاره التربيه الوطنيه هي اللي راسله هذا لي دوكيومون. دونك تقريبا معظم الاساتذه راهم في نهايه البروجي 3. كاين اللي كملوا كاين اللي مازال ولكن كاع بريسك راهم في التالي ما بقى لهمش بزاف. الدروس هذه هي ان شاء الله كي نكمل معكم هذه الدروس ان شاء الله بقى لي نزيد une leçon une vidéo sur l'imparfait des verbes du premier groupe ونبداو ان شاء الله لا ريفيزيون راح تكون بكل هدوء وتكون بالسياس ونخدموا دي سوجي دي برودكسيون écrites نديرو دي زيكزارسيس في الفوكابولير لا غرامير كونجوغيزون لورتوغراف. رايحين ان شاء الله نتهلاو في ولادنا ما خصهم والو. فقط نتمنى الدعاء لهم باش ينجحوا ان شاء الله وان شاء الله يفرح كل الاباء والامهات باش ينجحوا ولادهم
وهذه هي. وصلت لنهاية الفيديو، إن شاء الله نكون أفدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.